وإن شاء الله النهارده هنعمل الشال الجميل ده. طريقته سهلة جدًا، جدًا وسريعة. يمكن يكون ده أسرع شال أنا عملته في حياتي ما شاء الله يعني. إجمالي ساعات الشغل اللي اشتغلتها فيه ما كمّلتش 10 ساعات كلّها على بعضها ما شاء الله يعني حاجة سهلة جدًا، جدًا وسريعة. وكمان استهلاك الخيط فيه مش كتير، يعني كمية الخيط اللي أنا استخدمتها فيه أنا كنت فاكرة إن أنا هاستخدم 600 جرام، لأ أنا استخدمت 550 جرام بس. وطلع معايا بالمقاس الكبير اللي انتم شايفينه ده. على فكرة كوكو اللي لابساه دي ما شاء الله عليها طويلة، طولها 170 سنتي، ومع ذلك هو مغطي عليها كويس جدا زي ما انتم شايفين كده. ان شاء الله الفيديو يعجبكم وتستفيدوا منه. وطبعا يسعدني جدا انضمامكم للقناة بالضغط على كلمة اشتراك او سبسكرايب المكتوبة باللون الاحمر تحت الفيديو. كمان هيظهر لكم جرس بالضغط عليه يوصلكم اشعار بكل فيديو جديد بعمله. كمان يا ريت ما تنسوش تكتبوا لي رأيكم في التعليقات واقتراحاتكم وكلامكم الجميل اللي دايما بيشجعني. واعملوا لايك للفيديو لو سمحتم. مش هيكلفكم حاجة، بس ده بيفرق معايا كتير جدًا، جدًا، وبيشجعني إن أنا أقدم لكم كل جديد. يالّا بقى نبتدي على طول ونقول بسم الله ونشوف هنعمل إيه. ده الخيط اللي هاستخدمه اسمه فلاية أو فوليا. هاستخدم منه الشالة دي بتكون تقريبًا 300 جرام، 300 وشوية، فأنا الإجمالي الخيط اللي هاحتاجه للشال 600 جرام. هاستخدم معاها إبرة رقم 4 أهي. هاعمل عقدة البداية بالشكل ده كده، أو بأي طريقة تحبيها. وهابتدي أعمل سلاسل 20 سلسلة. 1 2 3 4 5 10 11 12 13 15 16 17 18 19 20 سلسلة بالشكل ده كده. هقفلهم في أول سلسلة كنت عاملاها أهي بمنزلقة بالشكل ده كده. وبعدين هرتفع 3 سلسلة واحسبها عمود بلف. وهشتغل جوه الحلقة دي، جوه الدايرة اللي انا عملتها دي هشتغل كمان 19 عمود بلف. اخد لفة معايا على الابرة كده وادخل واسحب الخيط واخرجه، وبعدين اخرجه من لفتين واخرجه من اللفتين اللي باقيين بالشكل ده كده. تاني اخد لفة معايا على الابرة وادخل واسحب الخيط واخرجه، اخرجه من اللفتين، اخرجه من اللفتين اللي باقيين. هكمل بنفس الطريقة دي لحد ما يبقوا 20 عمود بلف بسلاسل الارتفاع دي. خلصت كده، عملت 20 عمود بلف اهو. ودلوقتي هرتفع 3 سلسلة 1 2 3 بالشكل ده كده، وهلف الشغل وابتدي اشتغل السطر اللي بعد كده. الثلاث سلاسل دول هعتبرهم عمود بلف، يعني هاخد لفة مع الابرة واشتغل بقى عمود بلف فوق العمود اللي بعد كده اللي هو ده. ادخل هنا كده واعمل اول عمود بلف، واروح على اللي وراه واعمل كمان عمود بلف. فوق كل عمود بلفة من دول هعمل عمود بلف بالشكل ده كده. اكملهم لحد ما اوصل للناحية التانية هنا وارجع لك. خلصت كده، وصلت لحد الناحية التانية اهو. فوق كل عمود بلفة عمود بلفة، ودي اول مسافة 3 سلاسل اهي. هعمل فوقها كمان عمود بلفة اهو. هدخل كده. لو عدينا العواميد دي كلها كده بالثلاث سلاسل بتوع الارتفاع هيكونوا 20 عمود بلف. تمام. دلوقتي هرتفع 3 سلسلة وهلف وهعمل مسافة سلسلة كمان، وهروح على العمود اللي بعده واعمل فوقه عمود بلف اهو بالشكل ده كده. مسافة سلسلة، العمود اللي وراه عمود بلف، مسافة سلسلة، عمود بلف، مسافة سلسلة، عمود بلف. وهكمل السطر كله لحد ما اوصل لهنا بنفس الشكل. فوق كل عمود عمود بلفة ومسافة سلسلة. خلصت كده السطر لحد الاخر بنفس الطريقة اللي قلنا عليها. ولو عدينا برضو العواميد دلوقتي هنلاقيهم برضو زي ما هم 20 عمود بلفة ومحسوب معاهم الثلاث سلاسل الارتفاع الاولانيين دول. تمام. دلوقتي هرتفع 3 سلسلة، وبعدين هعمل كمان 10 سلاسل 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. 10 سلاسل مع الثلاثة الاولانيين. هسيب الفراغ ده الاولاني ده وهروح على الفراغ اللي وراه وهدخل واعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. وبعدين اعمل 5 سلاسل ادي 1 2 3 4 5. هسيب الفراغ ده واروح على الفراغ اللي وراه واعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل تاني 5
5 سلاسل اهو. سيب الفراغ ده واروح على الفراغ اللي وراه واعمل غرزة حشو تاني. 1 2 3 4 5. سيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهسيب الفراغ اللي عليه الدور برضو واروح على الفراغ اللي وراه واعمل غرزة حشو، وبعدين اعمل تاني 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وهسيب الفراغ ده واروح على الفراغ اللي وراه واعمل غرزة حشو. بقى شكل القطعة بقى معايا عامل ازاي، واخدين بالكم؟ 10 5 5 5 10 10 بالشكل ده كده. هكمل 1 2 3 4 5. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو، وبعدين هعمل 10 سلاسل. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبعدين هاخد لفة معايا على الإبرة بالشكل ده كده، وهروح على أول سلسلة، السلسلة رقم 3 اللي هنا بتاعت الارتفاع دي، وهدخل كده وهعمل فيها عمود بلف بالشكل ده كده. وده كده يكون السطر ده كده خلص، وبقيت التقسيمة معايا بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. واضح كده؟ 10 مع التلاتة الأولانيين بتوع الارتفاع، 5 5 5 10 10 5 5 5 10، وعمود قفلت بيه السطر، عمود بلف. دلوقتي هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهلف الشغل بتاعي وهدخل جوه المكان ده، وهبتدي اعمل عواميد بلف. هاخد لفة معايا على الابرة بالشكل ده كده، وادخل هنا واعمل اول عمود بلفة اهو، وفي نفس المكان هعمل كمان، هكملهم بالارتفاع ده يبقوا 10 عمود بلفة. تمام، يعني كده 3 الارتفاع حاسبينه عمود، 1 2 كمان يبقى كده 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام بالشكل ده كده. هروح على المسافة دي ال5 سلاسل دول واعمل غرزة حشو على طول كده. تمام، وبعدين اعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. اروح على المسافة اللي وراها واعمل كمان غرزة حشو، وبعدين اعمل 5 سلسلة تاني، 3 4 5، واروح على السلسلة ال5 سلاسل اللي وراها المسافة دي واعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. شايفين ازاي؟ وبعدين وصلت للمسافة اللي هي 10 سلاسل، هعمل فيها 10 عمود بلف اهو. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. وبعدين هروح على المسافة اللي وراها اللي هي ال10 سلاسل دي كمان، واعمل فيها برضو على طول 10 سلاسل. اخد لفة معايا على الابرة كده وادخل على طول واعمل 10 عواميد بلفة، معلش سوري. ده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بالشكل ده كده. شايفين ازاي؟ ده شكل القطعة معايا دلوقتي.
دلوقتي على طول برضو هروح على المسافة اللي بعد كده وهعمل غرزة حشو، 5 سلاسل، المسافة اللي بعدها واعمل فيها غرزة حشو، 5 سلاسل، وهنا اعمل كمان غرزة حشو، وبعدين هروح على المسافة الأخيرة واعمل فيها 10 عمود بلفة، هعملهم وارجع لكم. خلصت كده ال10 عمود بلفة اللي قلنا عليهم، وبقى شكل القطعة معايا بالشكل ده. دلوقتي بقى هرتفع 3 سلسلة، 1 2 3، وهلف الشغل، وهبتدي اعمل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة. طبعا سلاسل الارتفاع دي محسوبة عمود بلفة، فمش هشتغل في الحتة دي، هروح على العمود اللي بعدها على طول وهشتغل اول عمود بلفة اهو، وهكمل فوق كل عمود بلفة عمود بلفة لحد ما اوصل للمسافة دي وارجع لكم. اشتغلت فوق كل عمود بلفة عمود بلفة لحد ما وصلت للمسافة اللي عليها الدور، هدخل عليها كده على طول وهعمل غرزة حشو، وبعدين 5 سلسلة، واروح على المسافة اللي وراها واعمل كمان غرزة حشو بالشكل ده كده، وبعدين اخد لفة معايا على الابرة وادخل على العمود اللي عليه الدور وابتدي اشتغل فوقه عمود بلفة برضو. فوق كل عمود بلفة بقى من دول ال20 دول، فوق كل عمود عمود لحد ما اوصل للمسافة دي اعمل فيها غرزة حشو، مسافة 5 سلسلة، اروح للمسافة اللي وراها اعمل غرزة حشو، وبعدين اكمل على طول فوق كل عمود بلفة من دول عمود بلفة لحد ما اوصل لاخر السطر وارجع لكم. خلصت كده السطر بالطريقة اللي قلت لكم عليها، ودلوقتي هرتفع 3 سلسلة اهو، 1 2 3، وهلف الشغل وهعمل كمان سلسلة مسافة تمام، وهبتدي اشتغل فوق العمود اللي عليه الدور. طبعا دول بعتبرهم عمود، هروح على العمود اللي عليه الدور وابتدي اشتغل اول عمود بلف، مسافة سلسلة، عمود فوق العمود اللي بعده، مسافة سلسلة فوق العمود اللي بعده عمود، وهكذا لحد ما اوصل للمسافة دي وارجع لكم. كده وصلت للمسافة اللي عليها الدور اهو، هبتدي اعمل فيها غرزة حشو اهو على طول، هدخل هنا كده واعمل غرزة حشو، وبعدين هروح على العمود اللي بعده وابتدي اعمل عمود بلفة، مسافة سلسلة، واروح على العمود اللي وراه واعمل فوق كل عمود عمود بلفة ومسافة سلسلة، اكمل بنفس الشكل ده لحد ما اوصل للحتة دي اعمل فيها برضو غرزة حشو، واكمل على طول من غير بقى سلاسل، اكمل على طول اعمل فوق كل عمود عمود ومسافة سلسلة لحد ما اوصل لاخر السطر بنفس الشكل ده وارجع لكم. خلصت كده السطر للاخر بنفس الطريقة اللي قلنا عليها اهو، ودلوقتي هنبتدي نأسس بقى لمجموعات جديدة، يعني سطر جديد. اوريلكم المرة دي كمان هرتفع 3 سلسلة اهو وهعمل 10 سلاسل كمان، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 الشكل ده كده، وبعدين هسيب الفراغ ده واروح على الفراغ اللي وراه واعمل غرزة حشو، 1 2 3 4 5، سيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو، 1 2 3 4 5، سيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو كمان، 1 2 3 4 5، سيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو بالشكل ده كده، شايفين ازاي؟ ودلوقتي هعمل 10 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هعد بقى بين المجموعتين دول كده علشان اوصلهم، هعد 4 فراغات، ادي 1 2 3 اهو، دول كده 4 فراغات، 1 2 3 4. في الفراغ رقم 5 ده اللي هدخل بقى هنا كده واعمل غرزة الحشو بتاعتي، شايفين ازاي كده؟ دلوقتي هعمل 5 سلسلة وهسيب الفراغ ده وهروح على اللي وراه واعمل غرزة الحشو، وبعدين 5، اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة الحشو كمان 5، وبسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو اهو بالشكل ده كده. ودلوقتي هعمل 10، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10.
هسيب الفراغ ده برضو واروح على الفراغ اللي وراه اللي هو في النص بقى. هنا احنا كده واصلين لنص القطعة بالظبط. وتاني هكرر تاني اعمل 10 اهو، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. تمام. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو، وبعدين 5. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو، 5. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو اهو. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة الحشو، وبعدين هعمل 10 سلاسل بين كل مجموعة ومجموعة. بعمل 10 سلاسل، وفي النص هنا بعمل 10 و10 على طول. تمام. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هعد 4 فراغات، ادي 1 2 3 4. في الفراغ رقم 5 هدخل واعمل غرزة الحشو، وبعدين 5 سلسلة. اسيب الفراغ ده واروح على اللي وراه واعمل غرزة حشو، 5 سلسلة تاني. اسيب ده واروح هنا واعمل غرزة حشو، 5 سلسلة تاني بالشكل ده كده. اخر حاجة، اخر مسافة هعملها 10 سلاسل اهو كده. 4 5 6 7 8 9 10. 10 سلاسل، وبعدين هاخد لفة معايا على الابرة، وهروح في مسافة الارتفاع دي السلسلة رقم 3 بتاعت الارتفاع، ادخل واعمل او عمود بلف فيه عشان اقفل السطر بالشكل ده. تمام كده. السطر ده كده خلص معايا بالشكل ده، واسست للمجموعة اللي بعد كده، وهبتدي اكرر بقى نفس شغلي اللي احنا عملناه قبل كده لحد ما يوصلوا معايا دول يكونوا 5 مجموعات. من هنا كده اعد يبقوا 5 ادوار ورا بعض زي في الشال الاسود اللي انا عاملاه قبل كده. هوريكم شفتوا ازاي احنا بنعد بالمجموعات دي. 1 2 3 4. انا عايزاهم يبقوا 5 5 من الظهر من المجموعات دي. تمام. علشان نقلب بقى ونشتغل بغرزة الجراني. بصوا كده يا حبايبي، قبل ما نكمل شغلنا انا كنت قلت لكم انه كل سطر من سطور التأسيس اللي هو بيكون 5 سلاسل 5 سلاسل 5 سلاسل 10 سلاسل ده بنقفله بعمود بلف. تمام. هنا كده قفلناه بعمود بلف، بس انا حسيت ان الحته دي مكلكعه كده ومش مفروده زي دي، فجربت ان اقفل بعمود بلفتين، لقيت الشكل بقى احلى. فبعد كده وبقت متناسقه اكتر، يعني شايفين بقت نفس المقاس تقريبا. فبعد كده كل سطر من سطور التأسيس دي هنقفله بعمود بلفتين بدل عمود بلفة زي ما انا عملت هنا كده. تمام. اوريها لكم ازاي برضو اهو. دول ال10 سلاسل اهمت الاخر. هاخد لفتين معايا على الابرة بالشكل ده كده، وبعدين هدخل في تالت سلسلة ارتفاع واسحب الخيط واخرجه، وبعدين اخرجه من لفتين واسيب 3 لفات، وبعدين اسحبه واخرجه من لفتين كمان اهو، واسيب لفتين، وبعدين اسحب الخيط واخرجه من اخر لفتين بالشكل ده كده، علشان تبقى المسافات متقاربه كده زي بعضها، ما يبقاش جنب ملموم ومكلكع وجنب مفرود. تمام. دلوقتي بقى هرتفع 3 سلسله وهكمل شغلي بقى عادي خالص بالطريقه اللي احنا شرحناها لحد ما اوصل ان دول يكونوا 5 مجموعات بغرزه المروحه. تقريبا دي اسمها غرزه المروحه. هكملهم بقى وارجع لكم عشان نحول لغرزه الجرام. خلصت كده، عملت ال5 مجموعات زي ما قلنا بالشكل ده كده اهو. ودلوقتي بقى هنكمل نقلب على غرزة الجراني. كل مرة هنرتفع بنفس الشكل ده. قرب التصوير. هرتفع 3 سلسلة، وبعدين هلف الشغل وهعمل كمان مسافة سلسلة، يبقى كده 4 سلاسل. تمام. وبعدين هاخد لفة معايا على الإبرة وهنزل في الغرزة اللي عليها الدور دي، اللي هي الفراغ ده، الفراغ اللي عليه الدور، أول فراغ، وأعمل فيه 3 عمود بلف. 1 2 3. وبعدين هسيب الفراغ اللي بعده ده وهروح على الفراغ اللي بعده وهعمل 3 عمود بلفة برضو. 1 2 3. هسيب الفراغ ده واروح على اللي بعده واعمل 3 عمود بلف. 3. هسيب الفراغ ده واروح على اللي بعده واعمل 3 عمود بلف.
هسيب الفراغ ده وهروح على اللي بعده واعمل 3 عمود بلف. 1 2 3. وبعدين هعدي الفراغ ده والفراغ ده والفراغ ده واروح على الفراغ اللي بعدهم. يعني هعدي كام فراغ؟ ادي 1 2 3 في المجموعة دي بس اللي هعمل كده. تمام. اديني هكمل معاكم وهوريكم. يبقى افوت الفراغ ده والفراغ ده والفراغ ده، وفي الفراغ الرابع هدخل واعمل 3 عمود بلف. 1 2 3. وبعدين هكمل بنفس الطريقة، هسيب الفراغ ده واعمل في ده 3 عمود بلفة لحد ما اوصل لهنا. اعملهم معاكم برضو اهو 3 عمود بلفة في فراغ وفراغ لا. سيب ده واروح على ده واعمل 3. هنا دول اخر 3 همت بالشكل ده. وبعدين بقى من اول دلوقتي هسيب 4 فراغات مش 3. شايفين؟ ادي 1 2 3 4. وهدخل في الخامس واعمل 3 عمود بلف، وهكمل بقى بنفس الطريقة دي لحد ما اوصل للحتة اللي هي في النص دي بالظبط، وارجع لكم اقول لكم هنعمل فيها ايه. يعني هسيب الفراغ ده وهعمل في الفراغ اللي بعده 3 عمود بلف. هسيب ده واعمل في ده 3 عمود بلف. وبعدين هسيب الحتة دي كده وهروح على اللي وراها. يبقى كده المهم ان كل مروحة من دول بيبقى قصادها اربع مجموعات غرزة جراني. كل مروحة من دول بيبقى قصادها 4 غرزة جراني. وبعدين ننقل على المروحة اللي بعدها على طول لحد ما اوصل بقى للزاوية دي وارجع لكم نعملها مع بعض. خلصت كده، عملت الجانب ده لحد ما وصلت للنص وزي ما قلت لكم قصاد كل مروحة 4 غرزة جراني ب3 عمود بلف. وعملت اللي هي في النص دي عملت 4 اهوت برضو، وواصله بقى انا للنص بالظبط دلوقتي. هسيب برضو الفراغ ده، قرب كده. هسيب الفراغ ده وهروح على الفراغ اللي بعده وهعمل فيه 3 عمود بلف اهو. 1 2 3. مسافة سلسلة، وفي نفس الفراغ هو هنزل تاني واعمل كمان 3 عمود بلف. دي 1 2 3. وهكمل بنفس الطريقة، اسيب الفراغ ده واروح على اللي بعده واعمل 3 عمود بلفة بنفس الطريقة اللي عملنا بيها الجانب التاني بقى لحد ما اوصل للطرف. هكمل الجانب ده كده بنفس الطريقة اللي عملت بيها الجانب ده لحد ما اوصل للطرف الاخر غرزة. هنا هرجع لكم علشان هنعمل فيها تزايد بطريقة معينة، يعني هقول لكم ازاي. بس كده الجانب ده بالطريقة اللي قلنا عليها. ودلوقتي بقى انا رجعت لكم علشان اعمل الحتة دي معاكم، علشان ايه؟ زي ما قلنا الاطراف بتتعمل بطريقة مختلفة في الحتة دي. بس يعني بنسيب هنا مش 4 بقى، مش 4 فراغات، لا هنا 3 بس، 2 من الناحية دي وواحد من ناحية الطرف بس. وبدخل في الغرز في الفراغ الرابع مش الخامس. تمام. قرب كده التصوير اهو. بسيب الفراغ ده والفراغ ده والفراغ ده وبدخل في الفراغ الرابع واعمل غرزة الجراني اهي 3 عمود بلف. 3 اهو تالت. وبعدين اسيب الفراغ ده واروح على الفراغ اللي بعده واعمل 3 عمود بلف. اسيب الفراغ ده واروح هنا واعمل 3 عمود بلف. كده. وبعدين اخر فراغ اهو هعمل فيه 3 عمود بلفة. 1 2 3. مسافة سلسلة، وفي نفس الفراغ هعمل كمان عمود بلف اهو بالشكل ده. يبقى الطرف على طول هيكون بنفس الطريقة دي 3 عمود بلفة، مسافة سلسلة، عمود بلف. تمام. وبعدين ارتفع 3 سلسلة واعمل مسافة سلسلة تانية. تمام. وبلف الشغل بتاعي كده وابتدي اعمل في الفراغ ده المكون من سلسلة ده 3 عمود بلف. 1 2 3. وهكمل بقى في كل فراغ بين الغرزتين الجراني اعمل 3 عمود بلف.
2 3. هنقل على الفراغ اللي وراه بين غرزتين الجراني واعمل 3 عمود بلف. 1 2 3. اكمل بنفس الشكل ده لحد ما اوصل للطرف اللي في النص هنا، الزاويه اللي في النص. هعمل في المسافه دي 2 عمود بلفه، مسافه سلسله 2 عمود بلفه في الحته دي. تمام. هكمل دول لحد ما اوصل لهنا وارجع لكم. وصلت كده للغرزه اللي في النص اهي. هعمل فيها بقى زي ما قلت لكم في الفراغ ده 3 عمود بلفه، مسافه سلسله 3 عمود بلفه اهو كده. 3 مسافه سلسله، وفي نفس الفراغ هنزل تاني واعمل 3 عمود بلفه. 1 2 3. وهكمل بنفس الطريقة في الفراغات، في كل فراغ بين الغرزتين الجراني اعمل 3 عمود بلف، يعني غرزة جراني يعني. اكمل بنفس الشكل ده لحد ما اوصل للطرف هنا وارجع لكم نقفل السطر مع بعض. خلصت كده، وصلت للاخر اهو. باقي بس اخر غرزة هنعملها مع بعض في الفراغ ده. هدخل كده وهعمل 3 عمود بلفة اهو، 3 عمود بلفة، مسافة سلسلة، وفي نفس الفراغ هنزل تاني واعمل كمان عمود بلفة بالشكل ده كده. وبعدين ارتفع 3 سلسلة واعمل مسافة سلسلة كمان وهلف الشغل. وفي الفراغ ده هعمل 3 عمود بلف. 1 2 3 بالشكل ده كده. هكمل بقى بنفس الطريقة دي لحد ما اعمل من غرزة الجراني دي هعمل 20 سطر. دول كده 2، وده السطر التالت اللي احنا بدأناه. هكملهم لحد ما يبقوا 20 سطر، يعني هزود كمان السطر ده و17 سطر تانيين وارجع لكم بقى نعمل الطرف تاني. بعد ما عملنا ال20 سطر زي ما قلنا اهو، دلوقتي بقى المفروض ان الغرز الجراني دي دول من اول هنا، من اول الطرف ده لحد نص الشال من ورا كده، الغرزة اللي هي غرزة الصدفة اللي في النص دي، مفروض اعد الغرز دي 1 2 3 كده لحد ما اوصل للطرف ده. يكون عدد الغرز دي يقبل الاسم على 4 وازود عليهم 1. ازاي؟ انا بالنسبة لي عدد الغرز دول دلوقتي كام؟ 41. انا عديتهم هم 41 من اول هنا لحد الطرف ده. 41 غرزة جراني اللي هي بتبقى 3 عواميد دول جنب بعض. تمام. ال40 يقبلوا الاسم على 4، يعني هيأسسوا لي 10 غرز مروحة من دي، لان كل مروحة من دول بتحتاج ايه؟ 4 غرز علشان أسسها. تمام. ف والغرزة الزيادة لان البداية بتكون بغرزة مروحة، ونص الشال من ورا هنا برضو بيكون بغرزة مروحة. تمام. هنشتغل دلوقتي مع بعض وهقول لكم واحنا شغالين. فدلوقتي انا هعمل ايه بقى؟ هرتفع اهو 3 سلسلة. 1 اقرب شوية اهو، 1 2 3 بالشكل ده كده. عملت 3 سلاسل، وبعدين هعمل كمان 10. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 بالشكل ده كده. وبعدين هلف الشغل كده، هاجي على الفراغ اللي هنا ده، ماليش دعوة بده، هروح هنا على طول وهعمل غرزة حشو. تمام. وممكن اعملها كده احسن في الغرزة اللي هي دي، في الغرزة اللي قصاد الفراغ ده هيكون اشيك على فكرة. نعمل غرزة حشو في الحتة دي كده. تمام. وبعدين 5 سلسلة اهم، وهاجي عند الحتة اللي قصاد الفراغ دي، الغرزة اللي قصادها بالظبط اهي، وهعمل فيها غرزة حشو. 5 سلسلة، يجي على الفراغ ده اهو الغرزة اللي قصاده واعمل فيها غرزة حشو. 1 2 3 4 5، يجي على الفراغ ده الغرزة اللي قصاده اهي واعمل فيها غرزة حشو. كده عملت اهو ال3 مسافات اللي احنا بنعملهم من 5 سلاسل، وعملت الاولانية. دلوقتي هعمل 10 سلاسل زي ما كنا بنعمل في الاول بالظبط كده. 5 6 7 8 9 10. هاجي على الفراغ اللي عليه الدور الغرزة اللي قصاده اهي وهعمل فيها
غرزة حشو. وهكرر بقى نفس اللي عملته ده، اللي هما الثلاث مسافات من 5 سلاسل وبعدين مسافة من 10 سلاسل بالشكل كده لحد ما اوصل للغرزة اللي في النص اللي هي في طرف الشال دي، وارجع لكم علشان نعمل فيها. خلصت كده عملت الجانب ده اهو لحد ما وصلت لراس المثلث اللي في النص. شايفين ازاي؟ طيب يعني ليه بقى العدد لازم يكون يقبل الاسم على 4 زائد 1؟ علشان البداية والنهاية بتكون باللي هي ال10 سلاسل دي، اللي هي تأسيس لغرزة المروحة دي، ودي بقى الشبكة اللي بتكون في النص بين المراوح وبعضها. تمام. فالبداية والنهاية لازم بتكون بالمروحة دي. تمام. كل مجموعة من دول لازم بتحتاج 4 غرزة جراني او 4 تلاتات، يعني 4 تلات غرز. تمام، علشان نأسسها. طيب لو عايزة بقى تكبري المقاس عن كده هتزودي 4 سطور، عايزة تنقصي المقاس عن كده هتنقصي 4 سطور. تمام، علشان يفضل العدد ماشي معاكي مظبوط. تمام. دلوقتي بقى هعمل 10 سلاسل كمان في نفس المكان اهو، علشان انقل بقى للناحية التانية. معروف ان في النص بنعمل على طول 10 سلاسل. دول كده كام؟ 6 7 8 9 10. وهروح على المسافة اللي بعدها اهو، الغرزة اللي فوقها، واعمل غرزة حشو بالشكل ده كده. وهكمل بقى الناحية التانية بنفس الطريقة، 5 5 5 10. وبعدين ارجع اكمل شغلي بغرزة المروحة دي، اعمل بقى السطور اللي انا عايزاها. انا بالنسبة لي هعمل سطرين بس، يعني مجموعتين بس، مجموعتين 2 بس من غرزة المروحة دي في الطرف، هيبقى بالنسبة لي ده كفاية قوي. هعملهم بقى وارجع لكم نشوف هنعمل ايه بعد كده. عملت مجموعتين بغرزة المروحة اهو زي ما قلنا. ودلوقتي بقى هقفل الجانب ده بغرزة الحشو عشان يبقى شكله احسن من كده، ما تبقاش السلاسل دي هي اللي كده في الطرف، مش شكلها حلو يعني. هرتفع سلسلة، وفي نفس المكان بقى فوق العمود ده هعمل 2 غرزة حشو اهو، 1 2 بالشكل ده كده. وفوق العمود اللي بعده 2 غرزة حشو، اللي بعده كمان هعمل فوق 2 غرزة حشو. هروح على المسافة دي هعمل فوقها 5 غرز حشو، 1 2 3 4 5 بالشكل ده كده. وبعدين هكمل بقى بنفس الطريقة فوق كل عمود 2 غرزة حشو، وعلى المسافة 5 غرز حشو لحد ما اوصل للحتة دي. بصوا شايفين ازاي؟ ده طرف الشال عشان بس التصوير مش جايب قوي، صغر كده اهو. بصوا ده طرف الشال، همشي بنفس الطريقة دي لحد ما اوصل للحتة دي اللي هي دي اللي فيها اخر غرزة مروحة هنا اهو، قبل الجراني على طول. وهرجع لكم. وصلت كده بالشغل اهوت لحد غرزة المروحة الاخيرة هنا. ودلوقتي عايزة اعمل بقى رباط للشال من قدام كده، فهعمل سلاسل في الهواء اهو، 1 2. هعمل سلاسل في الهواء بطول الرباط اللي انا عايزاه وارجع له. عملت كده سلاسل في الهواء دول 70 سلسلة عشان عايزة الرباط يكون طويل. شايفين ازاي؟ يعتبر جايب لحد اخر طرف الشال اهو، قبله بحاجة بسيطة. دلوقتي هبتدي اعمل غرز منزلقة اهي. هدخل كده، شايفين ازاي؟ قرب شوية. هدخل كده واعمل غرز منزلقة علشان ارجع للمكان اللي هو بتاع الشال بقى واكمل غرز الحشو هناك اهو بالشكل ده كده. ادخل كده اسحب الخيط واخرجه من هنا كمان. هكمل بغرزة المنزلقة كده لحد ما اوصل للحتة دي، وبعدين اكمل بقى الحتة دي بتقفيل غرز حشو زي ما قلت لكم، زي ما عملنا الناحية التانية، لحد برضو ما اوصل للحتة التانية اللي هي الطرف التاني اللي هي اخر برضو غرزة مروحة هنا. وهعمل السلاسل في الهواء وهعمل برضو عليها غرز منزلقة وارجع تاني واكمل غرز حشو على الطرف ده لحد ما اوصل لاخره هنا. وبعدين هركب الشراشيب ويبقى كده خلاص الفيديو خلص. اتمنى يكون عجبكم واستفدتم منه، واستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. مع السلامة.